السلام عليكم حبايبي، بناتي، ولدي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير وسنة سعيدة عليكم. ان شاء الله نشوفكم خير وسلامة حبايبي. اليوم راح اسوي مفاجأة متجر الاحلام النونة. بعد اليوم ايش قد جبت لها نساتل وجبت لها شرابت، اشكال جبت لها، بعد ايش قد غراض جبت لها. بعد تمر هند، بعد هاي التمر هند شلونها، ذني النساتل والكيك والمسقول، كل شي جبت لها، ما بقيت حاجة. هسه راح اصفط الغراض كلهن هنا بالمجرات. مع بناتي هاي اول شي صندوق الشربت، خليه هنا. كل شي جبت لها، كل شي. هاي مجر الاحلام حتى تفرح نونة، تقعد بعد ما تدز من برا. باعوا يا امهات، سووا لبناتكم خطية. اول شي الشربت، بعدين اخلي الكيك. هسه شوي شوي اصفطهن على كيفي. صدق هاي مجر الاحلام تخبل. بس تجي تتفاجئ تشوف، هسه تقول يمه شو مسويت لي. هاي كل مرة أنا أسويها، هاي مو أول مرة طبعا بنات. تعرفون منو دا تصور لي؟ هم عبودي. قلت لها تعالي صوري لي وأنا دا أصفط الغراض، ونقول لها نونة تعالي دا أسوي لك مجر الأحلام مفاجأة. مع بنات اشكال النساتل الكيك، اشكال جبت لها. بنات هواية جايبه نساتل، وين اخليهم بالمجر؟ هسه يمكن ما تكفي. هواية جايبه نساتل والله. هاي هم انترست. هسه اللوخ افتح مجر اللاخ. هسه هاي المجار. باعوا بنات راح اصفط هنا النوبة شلونها طيبة. اليوم جفاس ما جبت لها، بس حلويات. باعوا بنات هسه راح اصفطن كلهن. يا الله. هاي مفاجأة حلوة. معروف هذا نمبر 1. باعوا هاي تحبه نونة، شلون هين تخبل، شلون نساتل كله جديد. هذا يمكن سنة ما تخلصهن. وهذا المجر هم خلصناه. والله هنا أنا شربت يمه، وهنا أنا النساتل باعوه، وهنا هم نساتل. هسه نفتح هذا المجار. وعيني وهاي النستله همين. يا الله شلون النستله تخبل. وذني الحامض حلو، باعون شلون تخبل، شلون. وهاي السميري. بعد ايش بقى عندي؟ وهاي التمرهين باعوا، هاي كان ماعونين خليتن بالكيس. باعوا هاي التمرهين. وهاي الجلاتين باعوا، وهاي الجلاتين. هسه هاي المجرها من ترست. وهاي الكباسة باعوا. هاي كباسه. هسه نسد هذا المجر. هسه بالمجر الاخير نخلي اندومي. اهم شي الاندومي عيني بالمجر الاحلام، اهم شي الاندومي عدنونه. هسه نصفط لها الاندومي. طبعا هاي صندوقين اندومي. الله يرضى عليك ام عبودي، هم زين لا تصور لي شوية وياي. ام عبودي كنتي طبعا بنات نونة طالعه رايحة البيت اختها. هسه من تجي اسوي لها المفاجاة. اني وام عبودي كنتي بالبيت. هسه بنات احنا كملنا الترتيب، صفطناهن النساتل الشربت الاندومي. هسه شو نسوي؟ زين عيوني هسه احنا كملنا باعوا. هسه تجي تشوف المفاجأة شقد حلو هاي الشرابت والنساتل. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. بنات راح اروح اجيب نونة حتى تشوف المفاجأة، لأن واختها بالمنطقة قاعدة يمنا. اروح اجيبها واجي، انتظروني. يا الله. هسه وصلنا يم بيت ام سمار. هاني يوم. يا هلا بامي. هلا هلا. صار هسه ارجع للبيت وتجيتي. هلا بنونه. ايه انتظري صار لي ساعة. يلا يوم تعالي تعالي هسه شوي. هاي سمورة الحلوة، قولي شلونكم متابعين؟ شلونكم متابعين؟ هلا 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 ام سمار. عيني زارتنا البركة. الله يسلمك، شكرا حبيبتي. وين قمر؟ وين قمر؟ جوا خطير مشتاقين لي. هلا قمورة. هاي قمورة. قمورة قولي هلا. قولي هلا. جتي ماما امي. طبعا جهال بنتي كلهم يصحوني امي. جتي امي. يوم مش عجب جيتي؟ جيت عليك يوم. ها. اي رجعي للبيت من الصبح. لا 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 خل تجي. ضجيت بلياها. من جيت سويت لها مفاجأة، دار داخلها تباع المفاجأة. صدق والله. اي لعاد. يلا لعاد امشي خلينا نروح. باعي يلا امشي. وهسه حبايبي راح نرجع للبيت. جت امي راح نرجع للبيت انا وماما. ان شاء الله تطلع المفاجأة حلوة، لان ماما دائما تحب تسوي لي مفاجآت. بس ان شاء الله بس اوصل للبيت اصور لكم. وهسه وصلنا للبيت. وشنو هي المفاجأة؟ يوم وين المفاجأة؟ تعالي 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 شوفي هاي المجار. بسم الله. سويت لي مجرات مفاجأة؟ اي. خلينا نشوف ماما ايش خالت لي. ما شاء الله. ماما تعرف احب الحلويات فمسويت لي مفاجأة. شكرا يوم. ها نونة. والله ما تقصرين الله يخليك. فتحي فتحين كلهن كلهن. يعني بعد هذني همين؟ اي كلهن. شو؟ بالسرعة. وعي. ما شاء الله خير وبركة، الله يرزقك يوم. إيه طبعا مو اول مرة ماما تسوي لي مفاجأة، متعلمة انا على المفاجآت مالتها. فتحي المجر الثالث. الله ما شاء الله. مليان اشكال. اشكال جايبت لي حتى شبس. كل شيء هاي شبسي. ما اكثر شيء جايبه حلويات. وين الشباسي؟ اللخ هاي الرابعة. وهذا الاندومي. وهذا الاندومي باعوا. طبعا مشكورة يوم على هاي المفاجاة، والله يخليك لنا ان شاء الله. الله يسلمك. حبايبي طبعا انا متعلمة على مفاجات الحجية، دائما ماما تحب تسوي لي مفاجات. سويت الثلاجة. شكرا يوم والله يخليك لنا ان شاء الله ويعطيك الصحة والعافية. الله يعافيك. شكرا يوم على هاي المفاجاة. سووا مفاجات لجهالكم، انا اسوي مفاجاة لجهالي، انتم هم سووا مفاجآت لجهالكم. طبعا نشكر الحجية على هاي المفاجاة الحلوة، ولهنا ننهي الفيديو. ان شاء الله عجبكم، واذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسونا بال like والاشتراك، ومع السلامة. bye bye. مع السلامة حبايبي.